الساعة طبعا طلب من عندي، قال لي بشير انت عندك خدع هيك تحرك ايديك لو شيء وتطلع فلوس، تطلع 50 100 دولار. صدق انخدع، انا ناشر هواي بحسابي، فاليوم راح اطلع لك فلوس، وما انه انت غالي علي فراح انطيك يعني مبلغ خيالي. فدوى لقلبك. هذا ربع دينار. هاي شنو؟ الله يستر معك. جمع يمك حج. انا هذا شيبس، okay، افتح ايدك هاي، خلي ايدك الثانية هيك فوقه، لا تتحرك. شوف. انا اقول لا، اطلع لا، سكينة جوا. ركز، شوف، اكو شركات مال شيبس، ليز، دوريتوس، هواي شركات، اكو بالجبين، اكو حار، اكو حامض حلو. اختار اي نكهة تريدها، اي نكهة تريدها اختارها. شيبس بوتيتا. شيبس. إيه، بوتيتا، موت على البوتيتا، إيه، البوتيتا. بالجبن بالجبن. إيه. بالجبن. بتيتا. بالجبن عندك؟ انت اختار، ما اعرف كيف. اريد البالجبن. بالجبن، طيب، حاب تغير الطعم؟ لا، بالجبن. اكيد ما تغير؟ بالجبن، لا. زين، اذا فتح هسه هو القبق وطلع جبن، عفوا، شيبس بالبوتيتا، راح تكون قوية؟ طبعا. وهو يقدر يختار، وتقدر هسه تغير، تختار حار او شيء. متاكد تريد الجبن؟ قرار نهائي؟ قرار نهائي. متغير؟ ما تغير. افتح وذوق شنو الشيبس راح يطلع لك. يمي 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 يمي. فعالية. لا، راح اقوي قلبي. يلا يلا، ما دام انت يمي. شوف، افتح ايدك. هاي هاي لو هاي. بس دقيقة، انت حامل؟ شوف بقى، هذا شنو؟ ايش كم كرت هنا اكو؟ باع، ركز، عندي هنا اربع كروت، okay، باوع عليهن شنو مرسوم عليهن؟ خيط مال عنكبوت، وهذا هم مرسوم عليه خيط مال عنكبوت، وهذا هم، وهذا هم، كلهن عليهن خيط مال عنكبوت، صح؟ صحيح. شوف، راح اسوي لهن ايه هيك، راح يختفن. هذا اختفى، وهذا اختفى، وهذا اختفى، وهذا اختفى. لا بربك. شوف، راح اعطيك اصبعي، واحد عليهم صار عليه خيط عنكبوت. اشر بايدك هيك، اشر على واحد، واحد.